السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه جديده وسهله وماله. هاد الوصفه هي سباغيتي بالفخوي دماغ، يعني بالطريقه ديال المطاعم الكبرى، بلا صوص طوماط او صلصه الطماطم. لهاد الوصفه غنحتاج اولا صلصه ديال الطماطم اللي غنحتاج فيها 3 طماطيشات كبار، خيزويه وحده، بصله وحده، 2 ريوس ديال الثومه اولا 3. غنحتاج معلقه ديال مطيشات الحك. هادشي المقادير اللي كنعطيكم ديال لاصوص طوماط. غنحتاج دويمه ديال البنات البكري، غنحتاج مليحه، وغنحتاج شويه ديال التحميره. بالنسبه يعني اللي فخوي غنحتاج الكالامار، غنحتاج كروفيت، غنحتاج شويه ديال الليمون اولا بوزروك. انا هانتوما كما كتشوفوا نقيتهم هادو باش تنقيوهم. انا خليت هادي غير باش نزين بها يعني الطبق. هادو سلقتهم في الماء وشويه ديال الملح، يعني راه غير كيجيبوا الغليه كيتحلوا راسهم كيوليو ساهلين انك تحلهم. غنحتاج بصيله مشلضه، غنحتاج القليل من المعدنوس ومليحه، ورقه ديال سيدنا موسى، ورقه ديال الحبق طحونين هما كما كتشوفوا. بالنسبه لهاد الزبده والثوم بودره ورقه ديال سيدنا موسى غنحتاجهم باش نسلق فيهم سباغيتي ديالي. غنبدا على بركه الله. انا الماء درتو يغلى، غنضيف ليه دابا معلقه كبيره ديال الزبده، مكعب ديال الدويمه ديال الثوم، والقليل ديال الملح، وغنضيف ليه سباغيتي ديالي وغنخليها تسلق. عاد غندوز باش نحضر معكم لاصوص طوماط ولي فخوي. بالنسبه لاصوص طوماط انا غنبدا نحضر فيها. نسيت نقول لكم، كنعتذر مره اخرى على انني غنحتاج شويه زيت البلديه وشويه ديال الابزار. انا جبت الكاسرونه ديالي، غنقطع المطيشات ديالي على 4، حيت هادشي باقي غنطحنو في الاخر. انا غنستعملها بكميه يعني زايده شويه لانني غنحتفظ منها. غنقطع المطيشات ديالي باش يبان لكم مزيان اش كندير. غنقطع الجزره ديالي، غنقطعهم صغار. غنقطع البصل ديالي، هي غنقطعها على 4. غندير الطريصات ديال الثومه ديالي، انا غندير 3، وغادي نضيف عليهم الماء، وغادي نردهم يتسلقوا هما الاولين حتى غيتسلقوا، وغادي نديرهم في مقيله حتى نسلقهم وسميتو ونطحنهم. عاد باش غندوزهم في مقيله، غندوزهم ديك الساعه في مقيله. عاد غنضيف لهم شويه ديال الزيت، وغنضيف لهم شويه ديال الابزار والقليل من الفلفل الحلو الاحمر اولا التحميره كتبقى اختياريه. كما كتشوفوا هاد السباغيتي راه ساهله وماله وكتجي لذيذه وروعه الصراحه. انا غنكمل معكم دابا التحضير بما يعني بالمكونات ديالي كلها هما بداو كيطيبوا. السباغيتي بدات كطيب، وكذلك لاصوص طوماط انا قديتها وخليتها كتبرد. بالنسبه للضويمه ديال البكري، الضويمه اللي عندي هنايا غادي نضيفها على هذيك الخضره اللي سلقت وغنطحنهم كاملين. المقله ديالي انا وضعت فيها كميه يعني ديال زيت العود اولا زيت البلديه، وضفت فيها البصله ديالي. غنديرهم يتشحروا مع القليل من الملح، يعني غير شويه ديال الملح والقليل من الابزار. غنديرهم يتشحروا مزيان يعني حتى تذوب لي هاد البصله. عاد غنضيف لها لي فخوي وغنخليهم يتسوطاو شويه معاه. نضيف لهم القليل من الماء. بعد ما دبلات ليا البصله مزيان غادي نضيف دابا لي فخوي. ها هما لي فخوي رميتهم يتسوطاو شويه مع البصله، يعني غنشرحهم واحد شويه. غنضيف عليهم القليل من الماء.
غنخليهم حتى يعني حتى سميتو يعني يوكح منهم هذاك الماء اللي غنضيف لهم. عاد غنضيف لهم شويه ديال الحباق وشويه ديال المعدنوس. خليكم معايا حتى الاخر ما تمشيو فين. عرفتوا واحد الريحه كاينه غزاله صراحه. كنتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا الخبر. كما كتشوفوا على الفوي ديالي يعني نطابو وبحو من داك شويه الماء اللي زدت ليهم. غنضيف لهم دابا الحباق وغنضيف لهم شويه ديال المعدنوس. انا في هذه الاثناء اللي غادي نضيف الحباق ديالي والمعدنوس راني البوطه طفيتها ما خليتهاش يعني شاعله. هانتوما كما كتشوفوا راه عرفت واحد المذاق كما قلت لكم، واحد المذاق رائع جدا. انا اللي ضفتهم يعني كنتمنى انكم تجربوهم حتى نتوما وتقولوا لي واش جاكم نيت نفس المذاق. اما الان غادي ندوز باش نطحن صلصه الطماطم ديالي ونضيف ليها يعني المكونات اللي بقاو باش نخلط سباغيتي ونقدمها عليكم. بعد ما بردات ليا كما قلت لكم يعني لاصوص ديالي، غادي ندوز دابا باش نطحنها وغنردها الكاسرونه ديالها وغنضيف لها قوام. بسم الله. انا لقيت الكميه اللي درت من الاولى كانت كثيره فاضطريت انني نقصها باش يطحن لي يعني تطحن لي لاصوص ديالي مزيان. صافي غادي تكون دابا تطحنات. هانتوما كما كتشوفوا يعني غنصبها في الكاسرونه يعني اللي سلقتها نيت فيها اولا في اناء واحد اخر، وغادي نطحن الكميه الاخرى عاد غنضيف لها القوام ديالها عاد نردها الطبخ ونتسنى عليها توقح. الان غنضيف شويه ديال الملح يعني ديروا بحساب راه ملحنا لي فخوي ملحت سباغيتي يعني ملحنا كلشي. غندير القليل من الملح. غنضيف القليل من التحميره. هذه فقط غير كاضافه مني انا، الا مبغيتوش تضيفوا ما تضيفوهاش. بالنسبه لمطيشه اللحم كنخليها هي الاخرى. اما الان غنضيف قليل من الابزار وغنضيف قليل من الزيت البلديه يعني وغنردها الطبخ واحد شويه حتى توقح. بعد ما وقحت لي لاصوص ديالي غنضيف لها معلقه ديال يعني طماطيشه اللحم. هذه هي الاخيره وغنطفي عليها. الا كتبان لكم لاصوص كثيره انا راه ندير كاسرونه يعني صغيره اون بليس درت يعني كونتيتي باش قلت لكم غنحتفظ بها. بعد ما وقحت لي لاصوص الطوماط ديالي اكثر واكثر غادي نضيف على دوك فواكه البحر وغادي نخلط كلشي. بعد ما وجدت لي لاصوص ديالي ويعني ودرتها صفيتها غادي وضفتها على لي فخوي ديال لي فخوي الماء او فواكه البحر. غادي نجيب دابا جبت هذا الاناء باش نوضع فيه سباغيتي ديالي يعني نوضع غير الكميه اللي تناسبني. غنضيف ليها يعني لاصوص حيتاش غادي نحركهم وغادي ندوز باش نزينها ونقدمها لكم. دابا المذاقات ما نحتاجش نشكرهم لكم كي كنقول دائما، المذاقات رائعين يعني. وهذاك نسمه الحباق مع نسمه ديال ورق سيدنا موسى مع الطريقه اللي كندير فاش كنسلقوها يعني هذاك الثومه اللي كنسلق فيها سباغيتي مع الورق ديال سيدنا موسى كتجيبها رائعه جدا. ندوز دابا بلا ما نطول عليكم ندوز دابا باش نقدمها. بالنسبه للطبق بعد ما قدمته هانتوما كي كتشوفوا كيجي رائع. انا زينته بشويه ديال الفرماج غوج وبشويه ديال المعدنوس يعني رشه قليله فقط. كنتمنى ان الطبق ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. كنتمنى انكم تجربوه. كنبغي نشكر الناس اللي متابعاني، الناس اللي كتعاونني بلي جيم ولي بارطاج، والناس اللي حتى الناس اللي ما كتعاونيش كنبغي نشكرها. وكنبغي نشكر بالخصوص يعني الشيف اللي عطاني الوصفه ديال هاد سباغيتي. كنتمنى انها تكون جات كما كيديروا لها هما حيتاش كما سبق لي وقلت لكم هاد سباغيتي انا ضايقها من افخم يعني المطاعم في مراكش.
كنتمنى مره اخرى انكم تجربوا الوصفه ديالي، والا كنتو ناس جداد في لاشين ما تنساوش تابوناو عندي وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد، وعاونوني باللايكات اللايكات اللايكات والبارطاج. شكرا لكم مره اخرى، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.